Israel yesterday attacked the South Pars natural gas refinery on the Iranian coast. That was a major escalation. شافنا تعزقتي مودات إيران زعرق زلو كينات إيران إسرائيل أمريكا برای قربانیان جزیره فلسطین ما بت بعل را هدف قرار می‌دهیم. أمريكا مرحيدات مرحيد تنبرك خنت عباي أمريكا أبتهتي نشت إسرائيل قتلت تشارلي كيرك مرمر سلامن تايتاقيدو سلام كبرات تخطاتلتنا أب كل غفل عالم زلهم تخطاتلتنا من تمسلمنا روحو سعيد الفتر نابلنا الزعيد زي ناي سلام ناي محرد كومون كل تمنى يوترخبولو بعال كورلكم لا تمننا دقيمنا كل عام وانتم بخير سالساي سومونو رقيت زلو قجت إيران إسرائيل أمريكا أبتكالات غاز الندار بستخايدة متقعتات بفولي تنكيري غلطلالهم إيران بفلاي أبدوبا بارس ركب مسقاطر تشاريخة محاجرة مدبر غاز بإسرائيل دهر متقعو مس أمريكا زتا أساسورو زبالتهم أوشمت عرب زركبو تكالات متساري ندارن غازن كتار مخانات انكيغا حيال متقعت ختكايد محاديرام بزمسرت سعود عرب تقجت كابز جمر زغفة متقعت وريدوالهم منيستر مكل خال سعوديا أملا رسغة ماريادن مبرقا والزوباتات تتهاجرن عسر شوعات دروناتن كلت بالستيك ميسايلاتن كم زودغي كليتو إيران برابو أبلعلت تكال ندادي راس لافان قطر زكايدة متقعتي دقيمة بمقلصال حاموس ونهاري ماتالام برات إمارات عربون سرعاتات مكل خال آيرا نبالستيك ميسايلات إيران كعقت أبسعو سرح كم زحادرة نفرتو قدما نسامي واتيان نسدرونات كقات أما خم زحادرة قليتام بحرين كويتن ون بتمساسالي درجو بزفالان ملكا قديات متقعت ميسايلات دروناتن كوينن كم زلواي فلت إذن هاقرات أبريار تأكيبن نتوكينات بحفشة نتسرائيل زوصلو تمتقعتي نتكالات غاز إيران كونينن انتغونا إيران نتقابلو عليان تقبرو زلا متقعتي بتر كونينن سوقمتي وزالوام كابزي كام معالتنا معالتي اندات تقاددن زوباون عالماون سلوون دا عابي زخي زلو قجت بزراز متقعتي تكالات غاز ندار زواب زلو واناو تنتانتاتن دخمت من محدار ترامب انتمرح النتن زرقت انتاننبار زمهرت ولد سماتاتا واحد دالي والله سعيد محمد نابخم كبلي مسايكت صنح دما بخبر عدم. And then, Charlie Kirk is killed publicly in a very horrific way, and we're not really even allowed to look into that at all. And Charlie Kirk was one of President Trump's closest advisors, and he also advocated heavily against a war with Iran. He was in the Oval Office. ما كلاي مبراك كم تبزحات كيلاتا زتنقو نابتو زغونا نقر كتقبر زفكرلو حق زي بلو درس زي بلو لقام زي بلو قجتاتي لهم إزمالت اتزنبر هاقرات كابكتا ومتقعت زرحق قالو أقباب عكتا ويدترانس بملكا بفنو حقتات كيناتن سبعونتن تحسكا مخاد مالتيو زغافة دما أبلعلا عبايت تكالات ساعات زقبر متقعت خوينو والطبع عالم قعنو مخانو سكفتا فتير لهم زهج زرزلو قلولا وغازن ندادن إسرائيل أبلعلا كفال إيران أبزركب مدبر غاز دبو بارز لحرزا كيادو تمتقعتي عريقو زلهم إذا دما نتدرو تباتاتي لتسانها من رقاقا وشمت فارز زقادت وشت منقست أمريكا دخمتاتن عطب مفللاين عالماو قطبا دما سقات كم زلونها كاليعو بدارز قلولاو زدرخ زلو استراتيجيو سانتات اتاب عالم انكو دلاني مقبار سلطان زلو إسرائيل أما محدار ترام زرا شللترنتن بزي قبو يواسع اللو بزينو تصروت انزقابرون موداتو زي فلت انزبل نغفيتا كومون زقرم صنعات نيتان قرورة عالماو ساعات زحزت هجر إيران كن رينام تزغفا نايزغن بحدش بقي لزولو قلولاو ساعات زفترو عاب شغلان إسرائيل نفريات انتكالات ساعات إيران بغطى علامات قبر موسى نايو زوسو قمتزي كابوتها دراو علاماتات وصاو خينو هدقا نعلماو ساعات رايزي كونس إسرائيل نتبمسرتون إيران معناو كوني لا تقبرو زلامت كعتقري زرام
بمسرته اتججت اب نيكليراو تكالات وي وتهدراو مسالة اتاتراي تحسر نيرو كومك خوني وانتسبي زقبر تقونا اتاب دوبا بارس مالت اتاب عالم زعابي امونغو ايران انقطر زسقاقر تكال غاز تفتس بمتكعتي برؤي زلاق احمس مرزح على فيو زحادا غنيا سقومتي ازارابو خوين اندهالو ايران توزو زلا قبر مرسدما نتقلولاو مليسو زقارر كوين اللوم زغوناتات دما نعلم لخاو قرب ساعات ابحادقا خمزوتاي تراترن نقفتون اسرائيل نتصور نيموتسو تنهبلان نقرات ناقوهارت نامريكا نابتعازغت ناتحالت نويح كتسان حالات الدل خبليت انقو بروفيسور سيد محمد باراندي اسرائيل درت عقم ايران تفتنا لازبل امنت كمزلويس قالت نزل تزقن عشنتي بمبال ايران نويح اوان كتكالس دلوتو مخانا قالت اسرائيل عقب زبل زي بالله نتوكينات بزيادة ناصرنت مرها خمزلا زرئي ملكتاتون هلو زدما مجمرتا دلاع علاماتات ممرات يهيرو دما أمريكا محبار كوني خليو زعينتا كايدا دما نزوبا ومحازو تاقرات أخوت يوانا لهم وطرن إماراتن ولاقا بتي إيران تقبرو زلا قبر مرسيتا تقطع نمتكعت إسرائيل بترخوني نونين محدار ترام أبزعاب عالماو الزعابا خوينو زلو دحراواي متكعتون كم وترو زرباتات كحاوز تسمعو بريزن ترامب إسرائيل نميدا ساوز بارس كتهرمي زبل حساب كم زينو بروخ قالتون كله كاب أكسيو زوزورو غلصاب صبات جن اتمتكعتي بحقي مس واشنطن كم سوادا دزمركتيو بزغوين بتجن ازغو داي امونغو أمريكان إسرائيلن مدنقار كم زلو زريو ويدما زيكن عنات من محدار زنتريو كبحالي فقن ترامب حيال قالات تتكيمو إيران نغطر انتتكعا كبير معات كورداي خبرها تنكيو إذا ترامب نتصبح زبلا نتصرتوت انزيبلو دهر استخصف سامتات انداخد قبر مرسا ومجلسيتات فخراتات كهبت رايزبل زباس وقصاصات اوريدو لهم أمريكا دهرتها مشارتها قرات أوروبا نيتون زورلا نسقت نبيناون نتنعلمو نقدي أقداس زخوانا متصابو حرموز داقماي كتكوفتي كالتن زردما كمود كتي زرام التمام محدار بإسرائيل تسليبو بحفشة زقبرو زولو زي حالفنتا وتكبراتن كم عبيت أمريكا خواسع زي مخالون كوشتاو عنكلا سلف ريبابليكان دقفت ترامب وشتاو زي مردا يفتر كم زولو زملاختيو بعلوي بعل السلطان جو كينت كاب سلطان وريدو إيران أمريكا قطاو سقات كم زي كونت كريتو كم تنك نايتو كينات دما نلوبت سويناوين وقيسو أبرسيو اتا بستفر عليها معكنا زينا قريبو بزعبا سلطانك السلطان ملكاغون بعفشة دخمت تنبركا خنت اتم محدارن نوسانتات إسرائيل أمريكيتو زهوبو زرلو مجلس يتهدما نوشتاو كونتات اتم محدارن ودكت عباي هاقر أمريكا أبتحتنشت إسرائيلن زفدح مقانو تنتنتي قرصوهم جو كنت بحاموس مستاكر كارلسان أبزقبرو سفيح كالمتيا كب حلافنتو ملكاقون أتحيزو زولصو مستيراو قتلة المرمران نيتحاد كابناي قربا أماخر تترام زنبره شارل كركيو بتفتس ما معرقن داي مدخام سرعة فتحت هاقرن متتاو إسرائيل حيلو خمزو لأميتو كرك حلوف يمناون دقاف إسرائيل من بارز فلت كوانتو غنه أبقود داي كوينات مس إيرانجن بترن أبزت فرالي عقات عميتات بعوتان زكاهم زنبريو جو كنتا اتفتس من إسرائيل أب محاورات أمريكا تتسافيا دلايات قبر مهلاوك أمتن كله شارلي كرك انتاي كم زقات أمين فلتني نام بزاسكاك عقبابي بقال عبقر مهزب تقتيلو نزقو دايقن كنمرمرو ب-FBI كفل فتحناي تفقدلنام شارلي حدا خابتوم نايك أربا أمخارت بريزن ترامبي نيرو مس إيران كوينات نخي كايدون ببزحي يقوزقوس نيري برجوم حدا نايك أربا أمخارت ترامب مس إيران ناب كوينات كيناتون مس إسرائيلوين زلنا ركب داقماي كنحاسبولون بعوتا زتابق زنبر سبن هندبت تقنتيلو بزعبو زغونو حتو خنحاتت أي فك أدرنانيو إزاد ما حدا چبوت نتبي كنمرمرو زلنا چبوت نتبيو اتغطالي روبينسون استبالو الكسب نبينو زنبره بعال برد كم زبولك زغبر مخاني تنقيرنا منالبات كومك هوني خاليو أين فلتن جن أنا كم هاجراو ما أكلت أرش برا من باري متن أكلت مرمرا كون يرني
ግን ደዋቡሉ ተባሂልና ኩሉ ግዜ ኣብዝሓተትናሉ ድማ ደዋቡሉ ይትመልሲ ቻርሊ ካብ ብዙሓት ደገፍቲ እስራኤል ዝኾኑ ለገስቲ ኣካላት ብዙሕ ፀቕጢ ይበፅሖ ከም ዝነበረ ካብ ህዝቢ ተሰወረ ኣይኮነን ንህዝቢ ዝተገልጸ ናይ ጽሑፍ መልእኽታት ኣሎም እቲ ዝነበሮ ፀቕጢ ንፈልጦ ኢና ምስ ኩሉ ፀቕጢ ሽዑ እውን ቻርሊ ኣንጻር እዚ ምስ ኢራን ዝግበር ኩናት ንፕሬዚደንት ትራምፕ ይምጉት ከም ዝነበረ ንፈልጥ ኢና ኣብ ጉዳይ ሮቢንሰን እቲ ቐታሊ ምስ ናይ ወፃኢ ሓይሊ ምትእስሳር ኣለዎ ዶ የብሉን ዝብል ኣገዳሲ ክምለስ ዝነበሮ ሕቶ ነይሩ ኣብዚ ጉዳይ ብዙሕ ክንከዶ ዝነበረና መስርሕ ነይሩ ተኽእሎታት ምትእስሳር ምስ ናይ ደገ ሓይሊ ክንምርምር ነይሩና ነዚ ጉዳይ እውን እንደገና ከይንምርምሮ ተዓፂና ድሕሪ ሕጂ ብዛዕባኡ ክንዛረብ ኣይፍቀደናን ድሕሪ ምባል ድማ ጆ ኬንድ እዚ ፍጹም ናይ ዘይጥዕና ምዃኑ ገሊጹ ዝተሰምዖ ብስጭት ይዛረብ ከምዚኦም ዝበሉ ፍጻሜታት ተቃውሞታት ዝዕፈኑሉን ፖሊሲ እቲ ምምሕዳር ብውሽጣዊ ጸበብቲ ዓንኬላት ይምራሕ ከም ዘሎ የረድእ እዚ ምስቲ ዝምዕብል ዘሎ ኩነታትን ኣሜሪካ ብማዕዶ ትፅቢ ዝግበረላ ተራኽ ትፃወት ዘይምኻላን ንዕንደራ እስራኤል ዝመልመደቶ መንገድን ድማ ብዙሕ ኣተሓሳሳቢ ኩነታትን ቁጣዕን ፈጢሩሎም እዚ እናኾነ ግን እቲ ትሑት ግምት ዝተዋህቦ ወተሃደራውን ሕብረተሰባውን ሓይሊ ኢራን ነቲ ኩነታት ኣብ ምቅያር ወሳኒ ኮይኑ ይቕፅል ኣሎም ኢራን ሓያል ጽንዓት ኣርኣያ ነቲ ነዊሕ ኣብ ዝባናት ተጻዕነ ቁጠባዊ እገዳን ዝሰዓበ መጥቃዕቲ ተፃዊራ ከም ሃገር ጸኒዓ መርገፂ ሒዛ ትቕፅል ኣላ ንዘይምዕሪ ወተሃደራዊ ሓይሊ ዝምክት ወተሃደራዊ ሜላታት እናተጠቀመት ከግመት ዘይከኣል መጥቃዕታትን ሓደጋን ተውርዳላ ኣብ ትሕቲ መሬትን ኣብ ጎቦታትን ኣብ ተሰርሑ ገላርያታት ብዝተፃወዱ ሚሳይላትን ፈጣናት ጀላቡናት ትጥቀም እዞም ዓጢቓቶም ዘላ ኣፅዋራት ብሓፈሻ ብደብዳም ነፈርቲ ከተጥፎም ኣፀገምቲ እዮም ነዚ ዓይነት ኩናት ንነዊሕ ዓመታት ተዳልያ ድማ ሓያል መፍረት ትካላት ሚሳይላትን ድሮናትን ሃኒፃና ማዕቢላና እዮም ድሕሪ ቅትለት ሓደ ካብ ወሰንቲ መራሕቲ ዝኾኑ ዶክተር ዓሊ ላሪጃኒ ኣብ ዝሓለፈ መዓልትታት እውን ዝተቐየረ ነገር የለን ሕብረተሰብ ኢራን ጸኒዑ ይቕፅል ኣሎም ሞት ኣብ እምነት ሽዓ ብፍላይ ከም ሰማዕትነት ስለ ዝረአ ብኽብሪ ዝውሰድ አንጻር መንግስቲ ተቃውሞታት እኳ እንተነበረ ህዝቢ ኢራን ሃገሩ ብፍላይ ንኣሜሪካን እስራኤልን ኣሕሊፉ ኸብ ኣይመረፀን እቲ ዝነበረ ስምዒታት ድማ ኣብ ከም ኣብያተ ትምህርትን ሆስፒታላትን ዝኣመሰሉ ሲቪላዊ ከባቢታት መጥቃዕቲ ድሕሪ ምፍጻሙ እቲ ኣረኣያ ተቐይሩ እዩ እዚ ድማ ንመንግስቲ ኢራን ካብ ውሽጢ ንበድኻም ተገብረ ጻዕሪ ከም ዘይተዓወተ ዘርእዩ ብሓፈሻ እዚ ናይ መወዳእታ መጥቃዕትታት ንዋጋ ፀዓት ዓለም ካብቲ ዝቐነዮ ከባቢልዎሎም ብፍላይ ኣብ ቐጠር ኣብ ዝርከብ ኢንዱስትርያዊ ከባቢ ራስ ላፋን ዝወረደ ጉዳት ንዓለም ለኻዊ ቀረብ ጋዝ ኣብ ሓደጋ ዘወድቕ ንነዊሕ እዋን ዝጸንሕ ዕንወት ዓለማዊ ቁጠባ ቅልውላው ከስዕብ ዝኽእል እዩ ዘን መደበራት ኣሜሪካ ዘእንግዳ ሃገራት ወሽመጥ ዓረብ ብሓፈሻ ኣብ ኣጸጋሚ ኩነታት ይርከባ እዚ ተቐላዕቲ ገይርዎን ዘሎን በአንጻሩ ድማ ኣሜሪካ ካብ ዝኾነ ይኹን ሓደጋ ከተልሕነን ከም ዘይትኽእል ተራእያሉ ኩነታት እንታይ ውፅኢት ክህልዎ እዩ ብሕጂ ዝረአዩ ብሓፈሻ ግን ገለ ኪላታት እዚ ፍጻመ ምዕራባዊ ሓይሊ እናደኸመ ክኸይድ ከም ዝኽእልን እቲ ዞባ ድማ ዝያዳ እናተመቓቕለ ይኸይድ ከም ዘሎን ዘርእህሞት ይብሉ እስራኤል ኣብ ልዕሊ ናይ ፀዓት ቦታታት ዘካየዶ መጥቃዕቲ ነቲ ግጭት ዝያዳ ዝተሓላለኸ ዓለማዊ ጉዳይ ገይርዎሎም ኢራን እውን ከቢድ መጥቃዕቲ ንምፍዳይ ተካይዳላ ነዚ ኩነታት ንምህዳእ ድማ ተኽሲ ዶ ምባል ጥራይ ዘይኮነስ ኪንኡ ዝኸይድ ጠለባት እዩ ዘለዋ ክልቲአን ሃገራት ንመሳለጥታት ፀዓት መጥቃዕቲ ክሳብ ዝቐፀሉ ሓደጋ ነዊሕ ዝጸንሕ ዓለማዊ ቁጠባዊ ቅልውላው ክዓብዩ ንጹር ወተሃደራዊ ፍታሕ ስለ ዘየለ እቲ ኩነታት ሓደገኛ ኮይኑ ይቕፅል ኣሎም ኣሜሪካ ሕጂ እውን መራሒት ዘይኮነትስ ኣንፈታ ዝጠፋ ተመራሒት ውሳነታት እስራኤል ምዃና ብዝያዳ ትቃልዓላ ክቡራት ተኸታተልትና ንሕጂ ዘዳለናዮ እዋናዊ ዳህሳስ ትንታነ እዚ ተኸታተልኩም እዩ ነይሩ ዘለኩም ሓሳባትን ትዕዘብትን ኣብ ቦታ ኮመንት ኣካፍሉና لايك شير كم قدمكم دقيمنا رحوس عيد الفطر سلام یعنی همین دیده بشه و همه ببینن کور بشه هر کسی میتونه ایرانو بگیره تشکر ایرانیه با غیرت
Hallelujah.